عسلامة، مرحبا بكم على قناة اليوتيوب المطبخ التونسي رانا. اليوم باش نعمل مع بعضنا خبزة متطبقة محرحرة بطريقة سهلة. نحضروا ال pâte متاعنا، عجنت شوية سميد ومع زدت شوية فرينة وملح، لميتهم بشوية ماء، خليتهم يرتاحوا شوية. وتوا نحضروا الصوص متاعنا. صبيت الزيت 4-5 مغارف الكيكة، زيت 3 مغارف طماطم معجونة، تفاح، فلفل أحمر، كروية، فلفل أكحل، شوية ملح. فلفل أحمر مهروش، ثوم هرستو معاه 3 كعبات كبابة و3 كعبات قرنفل، زدت عليهم البصل متاعنا، خليتهم يذبلوا شوية. توا هذه ال pâte متاعنا حاضرة. نحل الورقة الأولى نحط عليها الصوص، نزيد فوقها الورقة الثانية ونحطهم يطيبوا. هكا حضرت المطبقة متاعنا وبطريقة سهلة. إن شاء الله تكون عجبتكم وتابعوني على قناة اليوتيوب. جرحي وتنهيدي الشوق فناني والكاس تعبى.